انا عايز افهم ازاي ايه زي دي موجوده في القران. هو مش المفروض شرع ربنا ده بيفرحنا ويسعدنا؟ ازاي يبقى بيكسرنا وبيدمرنا بالشكل ده؟ شويه ناس ما بيصدقوا مع اي غلطه ما بتلاقيش على لسانهم غير خلاص انا اروح اتجوز واحده تانية اهو حلال وانا حر. الايه بتقول فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. مش احسن معرفه في الحرام؟ ليه ربنا استغفر الله العظيم يا رب يعني مديهم صلاحيه يظلموا بالشكل ده؟ ايه الحكمه في كده؟ ده نموذج من اسئله كتير جدا بتوصلني بالشكل ده. مبدئيا قبل ما نفكر في الحكمه لازم نتفق ان شرع ربنا اساسه انه يكون مناسب لكل زمان ومكان والجميع فئات البشر، وان مش دايما شرع ربنا هو الاحب للقلب والنفس، لكن دايما هو الاصلح للقلب والنفس وللمجتمع ككل. زي بالظبط لما قضت حكمه ربنا ان حياتنا تكون قايمه على الصراع بين الخير والشر، ففرض ربنا القتال على رجال المسلمين للدفاع عن الخير من دين واهل ووطن. الايه بتقول كتب عليكم القتال وهو كره لكم. اكيد مفيش حد من الرجاله بيحب يحارب ولا حد منهم نفسه يموت، بس وقت الحرب القتال ده بيبقى فرض مش سنه. بيتضحى بالاف الرجال في الخطوط الاولى في الحروب لحمايه شرف امراه واحده وعشان العدو ما يوصلش لمنازل الاطفال والنساء. استمرار الحروب بالشكل ده خلى من الطبيعي جدا ان اعداد الستات تبقى اكتر من اعداد الرجال بكتير. حاليا على مستوى العالم عدد الذكور 2.2 مليار وعدد الاناث 5.8 مليار، وفي وقت من اوقات الحروب وصل ان كل راجل قدامه 9 ستات. يعني بمثال مصغر خلينا نفترض لو قريه فيها 1000 بني ادم، 100 راجل و900 ست. لو ال 100 راجل اتجوزوا 100 ست، ال 800 ست الباقيين تحبوا نوديهم فين؟ اقول لك انا بيروحوا فين وبيعملوا ايه؟ ولا اظن دي حاجه مش محتاجه تتقال لان كلنا عارفين هما بيعملوا ايه. عشان كده ايه فانكحوا ما طاب لكم من النساء على قد صعوبتها على النساء انما ضروري جدا تكون موجوده في المصحف، زي بالظبط ايه كتب عليكم القتال على قد صعوبتها على الرجاله انما ضروري جدا تكون موجوده في المصحف. انما على قد ما وجودها ضروري على قد ما عمري ما شفت استغلال سيء لشرع ربنا زي استغلال بعض الناس للايه دي. تلاقي واحد فيه كل العبر ولما مراته تعمل اي حاجه بمعنى اي حاجه اللي هو ايه ده الاكل اللي ناقص ملح انا ما كنتش عارف انك ما بتعرفيش تطبخي، لا انا اروح اتجوز واحده بقى تطبخ لي. ايه ده انت تخنتي قوي بعد الخلفه، لا انا اروح اتجوز واحده رفيعه. ايه ده انت بتعملي كل حاجه صح وما فيكيش غلطه، لا انا اروح اتجوز واحده بقى تكون باد جيرل كده ونتخانق مع بعض. واحده بعتالي تصرفات جوزها حاجه كده اعوذ بالله ما تتقلعش من الرجل، انما بيعملها انه بالنسبه لها قضاء ربنا ونفس ده خلاص جوزها، انما هي بقى عليها انها تنافس بنات الكون كلهم عشان ما يتجوزش عليها. منهاره تماما وشكت في دينها ومش متخيله ازاي يكون في ظلم كده باسم الدين. واحده بتقول لي طيب اذا كان الصفات اللي ناقصه فيا هو هيحققها من بره وهيتجوز تاني، طب بالنسبه للصفات اللي ناقصه فيه هو انا احققها منين؟ فساد رهيب وانتكاس عجيب في فطره ناس فاهمين الرجوله غلط وخلوا الستات تشد في شعرها وفي الاخر يقولوا لهم ها اعترضوا بقى على شرع ربنا. سبحان الله، شرع ربنا على قد ما هو الاشمل والانجح والارقى على قد ما بعدنا عنه خلانا مش عارفين نفرق بين اللي بيظلمنا واللي بيطبق شرع ربنا. فربطنا سوء الاخلاق وانعدام الرجوله بايه في المصحف مع انهم موجودين في كل نواحي الحياه. وعمرك ما هتلاقي راجل يطلع يقول على نفسه انا مش راجل، انما هتلاقي تاجر بيصلي في مكان الشغل وما بيركعهاش في البيت عشان يكسب زبون، وواحد بيحلف بالله كذب عشان الناس تصدقه ويكسب مواقف ومكانه عند الناس، وفي امام بيصلي بالناس عشان المرتب مش عشان الصلاه، ولو المرتب وقف ما بيصليش. فيا ريت ما نستغربش لما نلاقي واحد عايز يتجوز تاني وهو اصلا مش راجل.